خوتي راك تشوف البحيرة هذه اسمها سولت ليك، جاية في ولاية يوتا. هل تعلم ان هذه ثاني املح مكان في العالم ولا مسطح مائي في العالم بعد البحر الميت؟ نسبة الملوحة فيها تلحق حتى ل 25%، بينما في البحر الميت هي 33%، وفي المحيط ولا البحر تقريبا 3%. اذا البلاصة هذه مالحة بزاف بزاف، ما تقدرش تتخيل شحال مالحة. وباش تكونوا عندكم نظرة على الملوحة تاعها، bon هنا رانا we are here في النقطة هذه، وهذا منظر من الفوق. bon هذه داروها في الشتاء الصورة parce que الثلج يطيح هنايا في الجبال هذا المقابلة. وباش تفهموا خوتي الملوحة تاعها، شوف the earth's saltiest bodies of water، شوف Dead Sea 33% اللي هو املح مكان في العالم اللي هو البحر الميت، ومن بعد موراهم تجو هذه Great Salt Lake North، الجهة الشمالية 25% والجهة الجنوبية 14%، وال ocean المحيط ولا البحر 3.5%. اذا شوف شحال راهي، شحال من خطره اكثر من المحيط. اذا فيها ملوحه جد جد عالية وتقريبا راح توصل البحر الميت. و bien sûr مع الملوحه هذه العالية الحياة هنا ما راحش تكون كاين بزاف. قال لك ما فيهاش الحوت لداخل، فيها غير واحد النوع من ال shrimp، هذايا نوع من ال shrimp، brine flies هذو، algae وبكتيريا، ولكن يحبسوا فيها بزاف الطيور هذه المهاجرة تحبس هنايا. رانا هبطنا لتحت لعند ال lake هنايا، كما راكم تشوفوا دعوة تبان بيضة parce que ملح نشف. وفي الشتاء كي يطيح الثلج ويطيح الشتاء وكاع يتيك البلاصة هذه كاع تتعمر بالماء حتى لهيك. البلاصة هذه فكرتني في السبخة تاع وهران. هم كاين ناس راهم يديروا بيكنيك هنايا. دعوة راهي تريح شغل بحر. انا وصلنا لل lake. اذا رانا في ثاني املح مياه في العالم بعد البحر الميت، هذه هي اللي هي سولت ليك اللي جاية في ولاية يوتا الأمريكية.